بس تقبضي. ما دخلك. اسمع. ليه انزعجتي يعني؟ لا ما دخلني، اكيد ما انه هذا دخلني. السؤال، انه هذا السؤال ما بينسال. لك اكيد ما دخلني، بس انه انا عم بسالك اذا بتتقاضي اجر أنا لا. مقابل خدمات توقع للسياسيين. خلي واحد سياسي يدق لك يقول لك اني انا قبضت منه شيء. ما بدي اطلب الحال يدق لي يقول لي. انت ما عمل لك، ما في. لو ماني ماكد ما بسالك. لا ابدا. لو ماني ماكد ما بسالك. لا لا، ما في ولا حدا بيقول لي اطلعي احكي عني. طيب، تفضل. انا بقول لك، تفضل تفضل. انا بقول لك، تفضل تفضل. انا عم بقول لك. جريني، عم شوفوا جريني وريني. اعمل شيء ما بدي اعمله. تفضلي شوفي لو سمحتي. شو بدي اشوف؟ تفضلي. من فرنسا بانك ليلى عبد اللطيف. نعم. 150 ألف دولار وشلت الاسم انا قصدا لانه ما بدي اقول. انا وين جايبهم؟ من فرنسا بانك، ليلى، باسم ليلى عبد اللطيف. ما إلك شيك حق. بتاريخ ما 8 إلك 11 2012. ما إلك حق، ما إلك حق تجيبه. إلي حق، صار لا، ساعة ما عم إلك بسألك حق. فيه، لا. ما إلك حق. إلي حق. ما إلك حق، وإذا بتخلي تشيك أنا لا تفضل تفضل تفضل. أنا فيلم الحلقة. ليلى. آخر همي، آخر همي أنا فيلم مش تنبؤات يا إذا جماعة. ما بتشيله تفلي، أنا عم بقول لك. طيب، شيلوا، تسريبات شيلوا، المخططات. شيلوا، شيلوا، ما شيلوا. خصك وما دخلك، ومين اللي أعطاك تشيك؟ أنا بدي أعرف مين اللي أعطاك تشيك؟ لا، قولي لي ومن بس وين مين؟ إلك حق تجيب تشيك أصلا أنت؟ افهموا. أنت وين إلك حق تجيب تشيك؟ واستوعبوا. وين إلك حق تجيبه؟ بس. طيب عم بسألك وصل لي الشيك. ما دخلك. أنا ما بقول لك، ما خصك مين أعطاني إياه، أنت ما وربنا خصك. يعيننا على جاي. شخصية سياسية لبنانية. إذا ما شلته هلا أنا 2012 دافع بعتذر، 150 بعتذر، بعتذر، فعلي بعتذر. شلته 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 شلته، تفضل. هلا بتشيله. شلته شلته، تفضلي. بال 2012 شيك بقيمة 150 ألف دولار لاسم ليلى عبد اللطيف، لحساب ليلى عبد اللطيف. مقابل شو هيدا الشيك؟ أنت بتعرفي من مين؟ عبو يعني أنت عارفة من مين؟ عارفة ولا ما عارفة؟ سكر الموضوع. سكر الموضوع. طب قولي لي مقابل شو بس؟ مقابل حر، حر. هيك انعجب يعني ايه انه انعجب ولا ما انعجب، حر. وانت ما لك خصة فيه. مش ماسكه حاجه بتقرا ولا منها. لك، ولا لك حق انك تحطه، ما لك حق. طيب هي شخصية لبنانية، نسي الموضوع. قضيت مصاري اموال من شخصيات عربية يوما ما؟ من مين؟ شخصيات عربية مثل هالشخصية المرموقة. ليه عصبت؟ بس لحظة، ما عم يعني ما عم بألف شيء، انه هيدا شيء واقع يعني انت بتعرفيه، انا وياك بنعرفه. حضرتك جاي قاعد على هالكرسي عم تشتغل ببلاش؟ لا، عم تقبض. طبعا. وصل لي حقي. انا لما بسافر وبروح بقابل شخصيات، انا على فكرة انا عمري ورقم تليفونك معروف، عمري ما فرضت على اي شخصيه ان كان عربيه او لبنانيه انهم يدفعوا لي مبلغ. طيب بس عرضت لك الشيك ليلى، ليه ما قلتي لي انه هيدا مقابل خدمات توقعت لحدا مقابل؟ ما لانه عيب تعرض الشيك. فيك تقول لي حكي بس عيب تعرض.